فهذا أمر الله، وأمر الله نافذ، وهذا ما يسمى قرآن، وها نحن نقرأ ونتلو على العالمين آيات آيات آيات. بس نطلع من 11 سب وتنبل في 11 بقى أي نعت، وبقينا فرد واحد ويلا بقى احنا من العربي بقى بعد ما فتتناه وقلنا بقى بالأحرف اتش جبل هيكي ديكي بيكي اي جاي أزقناها كده وجزقناها ودرخمة وفخمة وبخمة علشان نضل بعضنا، فوجب علينا أن نتحد لأننا في يوم واحد مؤدي إلى يوم آخر لا ثالث لهما، كما كانت مشرقها ومغربها لا ثالث لهما، ذكر وأنثى لا ثالث لهما إلا الخنساء تكون لنا مقياس اللي لا تعيب حتى تكون مقياس الخنس اللي بتتناكح حبل لوقح الرياح وبالاحتكاك الجسدي خنس، والكنس اللي لها بعد ومقدار وينقصها من أطرافها بدقة شغالة، وضعها العزيز الحكيم، أحكم كل شيء مستقر أي مستقر، مع مراعاة وضع الديبوبة في الغيبوبة اللي احنا مصرين عليها، وحرف واحد تنهار هذه الرباعية الخماسية والسداسية، نفت ما قبلها وأدت إلى بداية اللانهاية 11. ليه؟ لأن النواة اكتملت 10 تكامل النواة المنظومة الرقمية، واللي اتخلق منها بقى 20 10 20 والزوجة 20 يبقى 40، اكتملت النواة بقينا مقترنين. نبدأ بقى نعمل بالرقم المائوي بدل بقى ما هي بقى مع 10 أنجبت هذه الرأس اللي ترى 10 اهي. طب انت بصيت هنا لقيت 9 ليه؟ لأن انت عندما تستخدم أي شيء من هنا يبقى أخطأت، بتاخد واحد من هنا رحمة ربنا أفلا يكون عبدا شكورا، بقى الواحد اللي أخذته ده بمقدار هذه 10 هذا الربا إن كنت لا تعلم، وهذه مقاييس ذرية مادة سوداء لا ترى بل تسكن لوقح الرياح تسمى مائدة السماء، وخير ما أنجبت هذه المادة السوداء بني آدم. فتقوى الله تنير أدراج الرياح لأنك ساكنها، وإن لم تعلم فاعلم حتى تتهيأ من المرور والعبور من خلالها بشكل عمل ممدد. ذرات ضوئية كده، راجل ضوء ايه ده اللي طلع مش فاهم حاجة، خد أجر الحريق الجسدي اللي هو حيوان الدنيا ده أكيد. فحتى لا نطلع من خلال ظلال نهر النيل العظيم سيكون للعالمين آية. العالم الآخر اللي يرى تخلفنا 9 ابن 7 9 على أبيهما التاريخ لابد يبقى آدم 11 اتولد ابن العشرة، 10 زائد الشخص جمع حسنة، هو بقى لك هنا 9 بعد ما تمسح، شوف بقى أو ساب لك 9، يعني قال الله آدى 10 زي ما هي اكتملت وآدى 9 من لأن الواحد ب10 الله ومسحت أصل الذنب أفلا أكون عبدا شكورا. يبقى ده 10 و9 19 يسكن أدراج الرياح مقياس مجهري يراه البصيرة العلمية المسماة المضغة اللي تشكل فينا القلب، المبصر بهذا العلم اللي تجسد وتكون من عرش الله، هذا اللي ينتهي بعرش الله لأن يعلوه الهواء وينتهي بعرش الله. إلى أنت النهار برضه خد أجر حريق يعمل وقبول الناس على الحجارة اللي ناسيه ليه؟ لأنه هيبقى النور ده، هو هيمسك الساعة التاريخ ده ومنتهى عند ربي ده، أنا عايز منتهى دلوقتي، بس أنا هعمل دلوقتي حسنة تصيب الأمم كافة فيها مثلث علم ينجب صدقة حتى الولد يأكل أكل، أنا ضامن إنه هيأكل أكل بنفس ما أكل سيدنا عمر اللي رجع اللقمة اللي جابها له الخادم. أم الكتاب ونحن متشابهون.
ولا بد أن تذكر أم الكتاب حتى يتسنى لك التأكد من هذه المتشابهات، لأنها كذلك وإن لم تعي فهي ذلك في كذلك. ذلك واحد كذلك اثنين، يبقى اليوم تنسى إن لم ترى ما نقول وتعقل ما تسمع. فظلال نهر النيل العظيم ستنجب زوجين، ماء نهر معلق وكهرباء. بالنسبة اللي سببوا لنا ماء كفتنا الحمد لله. ولدينا آلات دفع ذاتي وجدها لنا ربنا قسطاس مبين، هو الدفع الرباعي بدأ بأرض قمر شمس نجم دفع ذاتي اهو ديمومه بتدينا 24 ساعه، لغايه 24 ساعه وربع ولا الا ربع عشان تقف ترجع نقطه الصفر او تزيد تتباطأ حتى يرتفع منسوبها النسبي كمعادله نسبيه وصلت للنانو في عصر الجهل المضجع في وادي حوف اوف يابا اوف مر بمصر على العالم من عالم عزبة الصحن على جمهورية العالمية المتحدة، عزبة شاود أهلية بجوار مصنع الزيوت أمام مقلة الزبالة. فهذا الشاخص اللي ألقى عنوانه ودركت الجندية وعندما تعي العلمية لا داعي، يكفيك علم ما يسمى علوم مثلث الأحياء الكونية. هذا يكفيك اسم بحث من بحوث أنجبتها شركة الدائرة الثلاثية للأبحاث العلمية حتى تجد لك هذا العلم. والإعلام عن الآلات، آلة نواة العشار وبعد ذلك أن تجد آلة نواة العشار البر بعد ذلك وعليها 19 بتبدأ من المركبة تنتهي بالطائرة. ولكن وعدت أنت نواة العشار خط النيل رقم 1 والذرة عندما تجسد في آلة تبقى بقت ذرة حركية يبقى ادتنا رقم 10، نحط كمان ذرة تبقى 100، نحط كمان 1 وصلنا يوم الله 1000 يبقى ده فتحنا باسم الله وتوكلنا على الله بظلال نهر النيل العظيم اللي يعمل بها من يذهب فأنتم الطلقاء بشكل عمالة لهم بدل خاصة ويتعاطوا نصف راتب حتى يكون لهم درس ويباتوا في منازلهم كما نبات، ولكن الدرجة في المادة وفي العمل. وإن كنت وزير وأخطأت ووصلت درجة العمالة فتعاقب هذه المدة وتعمل في صمت إلى أن تزداد علم من هذا المستنقع وترتقي بعد انتهاء المدة بعد أن تأخذ دورة احنا أخذناها تسمى كعب داني، كعب ومحور ارتكازه وما انت شغال حلو اهو ما تظبط الكعب الداير وانت في المنتصف، ما انتش تستخبى تطلع تعمل لهم كده. ما انت بتقول ايانا الساعه مش مهم واذا جت من حبايبي مش مهم، ما مستعجلين عليا عايزين يفرحوا بي فوق، ما هو هنا شبه لك ولكن اعلم ان اهلك فوق اللي هو الابدي، انما هنا شبه لك شويه وتراب، انما هناك المر انت مين منه ومرتبتك ايه وشغلتك ايه، وهنا لك مقياس علمك اللي هو كتابك وصراطك اللي هو عمرك. يبقى علمك بمقدار اسمك وعمرك هو الساعة ومنتهى عند الله. عملت ايه؟ رأيت ايه في المثلث؟ من ربك ما دينك؟ من رجل بعث فيكم ماذا يوم الدين؟ طب تركت مقابله ايه حتى تعبر دار البقاء؟ لازم تختلط بمثلث آخر. إذا اتقيت الله في هذا المثلث ستدع مثلث يسمى علم ينتفع به الناس، ينجب صدقة جارية يؤدي إلى ولد صالح للأمة كافة بقانون مصر، أمة أنصروا الأرض مع مراعاة الأسماء والتفخم والتجخم والتفخم البشري
المادي والعلمي والنهضوي، ما كلنا بنكمل بعض يا حلال. امال هو في ايه؟ هو ليه كده؟ هو ليه كده؟ هو كده ليه؟ يمكن هو ليه كده مش فاهمها. طب هو كده ليه؟ يمكن تتفهم. فآلات ظلال نهر النيل العظيم سيعمل بها مثلث. رقم 1 إدارة قانونية، أي أهل القانون اللي يعي كيفية تقنين من سيعمل في هذا المجال، ومن يخطئ يعاقب. يبقى هذه الإدارة القانونية، لأن من سيحكمنا أهالينا، واللي عايز تطهير هو إحنا، ولا نطهر إلا من خلال هذا المثلث، عندما يمتلك كل علم علمه ويعمل به مع الله في يوم الله الألفية واعلم بالأزواج. رقم 2 إدارة فنية. طبعا مثلث القضاء ده مثلث قاضي مستشار محامي، مثلث. الإدارة الفنية فيها باحث، فيها مخترع، فيها منفذ، فيها مسمار، فيها آلة تعمل. مثلث قائم بذاته. ده مثلث وده مثلث. ده مثلث الإدارة القانونية بياخد في كنفه مثلثه كامل، ومثلث المثلث الفني اللي هو يشكل رقم 2. الإدارة الفنية يرتقيها من لديه علم، بعد ذلك من ينفذ هذا العلم، بعد ذلك العامل اللي هو حيكون لك أقدام ترتقيها وساقين. ماتينتين يحمل عرش الله في الأرض بمقياس ذرة. ابدأ بنفسك ولا تستهين بقدرك أيا كانت درجتك. اعلم أنك خير ما أنجبت الأرض والسماء. هذا أمر الله، لأنك بني آدم بقانون آدم كفاية، وبني آدمية كفاية. تكون لنا أم وزوجة وابن وأب بين جدين. وقال لك المقياس ما كانش عليها أطفال رضع وشيوخ، لكان وكان. بس رأيت الزوجين اللي وجدت بهما الديمومة اللي يشكل لنا الكلمة، أي الآية التي سنتمها. يبقى هنا وجدنا الإدارة القضائية أي القانونية، لأنها تبقى دولية. وهنا ستعلم ذات، بدل ما نصدر قلة الأدب والوساخة 11 سب وتنبيه، لا احنا نصدر 11 أهلا بيك في مصر، أم الأمريكان وأم الشيعة وأم السنة وأم اللل وأم الفل، أهلا بيكم في مصر موحدة كل الديانات بقانون فرض كفاية. يروا مشروع ظلال، أي خير ما أنجب هذا الظل بقانون ظلال، يكون لظلال المجاوريه حاجة تانية. علمت ظلال اللي جنبك ده، انت ما علمتش لسه خيالك اللي تحت رجليك ان ده المادة السوداء اللي منها تجسد الشخص اللي يضرب بالفرق الا العينين والشفتين الا يدلوه على النور. يبقى ده اسود بقى احمر دم ولحم، ابيض بقى ما تحول ملائكة بدرجتك بقى ابدا من الحجر الاسود. ليه ما حشرتني اسود؟ فلا نريد لأحد منا أن يحشر أسود، ولذلك أطيل في التوضيح.
لأن ما أوضحه هو ما أسأل فيه. هو ده الموضوع بالملخص. فهنا آلات أي ظلال نهر النيل العظيم اللي ستنجب نهر معلق يصل الناس الماء بأمان دون انقطاع ديمومة، وكهرباء دون انقطاع لا تزيد ولا تنقص، لأنها حسب تحديد النسب الطاقة الثابتة المعادلة زائد ثباتها الحفاظ عليها يساوي حركة دائمة لا عبث للشيطان بعد اليوم، لا عبث لإبليس بعد اليوم، لا عبث الحلبس بعد اليوم، لا عبث لمن يعبث ويتولى، لا عبث، لأننا نرى العبث قبل أن يتكون فكر عبثه بقانون عبث وتولى. وما أدراك لعله، أنت ما خدتش بالك من لعله، أنت ده القرآن ده أنت، ما هو أنت كل هذه الأنبياء، لأنها نفسك وعايزاك أرقى نفس، وأرقى نفس هي الأنبياء، والصحابة اللي تشكل لنا الأنبياء هي آيات هن أم الكتاب، والصحابة بداية المتشابهات الأخر اللي إحنا من سلالتها. ذكر وأنثى، بس نعلم الكيفية القائمة على ذات هذين الزوجين 11، والواحد في ذاته 10 كما قلنا. 10 حاملها من خلق منها بعد أن استوت يعادلها 10، ولكن بقانون الجمع حسنة قد ما كسرت وقلت حسنة، لأنها ملك ويشكل قد ما اتسع ودك ذرة، وبناء عليه اداك 10 وبتطلع تلاقي 10 راس قد الأرض دي. احكم براحتك وعندك 44 حرية. ال 44 لما تشوف ال 33 وترى ان المسيحيه 11 لانها عشار حق ويرتقيها هذا الراهب اللي يخشى ما يسمع، واليهوديه عشار حق يرتقيها يا اخي كفى موسى وهارون. يبقى ادي 11، بلاش اقول لك بقى ده 11 12 واجيب لك 13 بقى بدا ونهى ب10 واقعد اجيب لك بقى متشابهات واشغل لك بقى اوريك كيفيه حركه الاحرف وحركه الارقام من خلال التواريخ والمسميات. لا داعي لهذه التهى اللي بالنسبه لك اللي انا وضحتها بالتوضيح الممل بقانون الاحرف والارقام قبل ذلك. ولكن الحديث الان فيما سنعمل بعد هذه القيامه اللي قايمه مما فعلت ايدينا، وكيفية التصالح من خلال المم والماء. نواة العشار إلى أن نعي بعد ذلك ارتقت عليها الزيت 19. براق له بعد زمن، ودي أريكة لها بعد زمني بل، وفي ثابت. أعرف الطاقة الثابتة آدم زائد ثبات الطاقة فول يساوي حركة دائمة آدميون مصريون متحملون متسامحون ولاد نكتة دمهم حلو يحبوا الدنيا كلها. اليهودي ما يكرهوش، المسيحي ما يكرهوش ليه؟ لأن قلنا دي 10 حق، وواحد يمتلكها بقى 11 ولا 10، واحد يمتلكها 11 والمسلمة 10 حق ويمتلكها واحد بقى 11، يبقى ده 33 حتى تعي أن بعد ذلك المتعة بقى الأخرى وهي الأبدية بتاعي بعد ذلك النواة 40. واداك مقياسها هنا 4 نساء، الواحدة ب10 كما كانت المثلث الواحدة بس تشوف المثلث عشان تشوف التورث هتورث إيه. يبقى أنت مقياسك 44 حرية عندما يكتمل عمرك وتبقى ابن 40 سنة صح. كمل القرآن حتى تقرأه على الناس ويفصحك الله لسانا وقلب منير وعقل يشكل عرش الرحمن يلقح ما به ما يرى، وإن أخطأ فهو بشر به شر، وإن أصاب فهو للجميع، وإن أخطأ فأنا أتحمل أمام الله الخطأ وأستغفر الله وقبل مني من قبل ومن بعد، ولكن عندما أخطئ أعلموني لأنكم نفسي كما يخطئ شخص وأعلمه دون ذكر أسماء. فيوجد من يأتي ويعلمني أقول له مكتبك اتفضل، والله مكانك اتفضل، احنا مثلث 11% ولك 90% للمكان وللقائمين على المكان. ليه؟ لأن ال9 دي أبناء ال9 اللي أنجبتهم هذه الذرة تديني 90، ما أقدرش أخد من حقك حاجة.
انا اخد العشرة لقيت نفسي انا واقف اللي شايلها، بقيت يبقى ده الله ده 11 اهو. الله 10 قد ما اكتمل، لانها اكتملت من 10 بقت واحد منصوبه، و10 يبقى ده 11. يبقى انا كده هاخد 11 من 101. يبقى الواحد اللي زاد ده هاخده من نصيب انا، لان هو سر وجود ما ذكرنا من مقاييس وابعاد حتى لا نسال فيما يزعل. يبقى عرفنا ان في باب عماله، بدل ما احبسك تاكل وتشرب وتبقى عبء على الدوله ومحتار فيك واحيانا اموتك واسلطنك واشوف لك موت على كيفي. يا اخي تقوى الله من احياها احيا الناس جميعا، فلا احياء الا من خلال العلم. واعطانا 4 من الطيره هم مقياس خلقنا منهم مشترك. فهتبقى اداره قضائيه، اداره فنيه حوت العلم والتنفيذ، وعمال يبقى لهم بدله صفرا كده. ده ايه ده؟ لا ده مطلوب هيستفيد منه 11 فرد من خلال العمل اللي هيعمله، وهياخد نص راتب ادبا له، علشان هو مش شاطر. هو مش شاطر، هو دخل الفصل رجليه مرخيه ابو ركب، لكن مش ماشي كده ركبته بتنطر كده نازله ثابته، عارف ان دي حركه ظل يراه الله ويراه من سبقونا بالايمان من 1435 سنه و11 يوم. يبقى رأينا الحل من خلال مشروع نواة آلات أي ظلال نهر النيل العظيم. هذا الظلال به آلات ستنجي نهر معلق ماء يصل للصحراء ونزرع للماء اللي بقت تاكل ورق ولحمتها بقت زرنخه واتكبرت، وكل ما تاكل ورق تسب لي انا بالدين ومش قادره تتكلم، وانا ماسكها فرصه ما بتتكلمش. بس يا اخي ربنا سامع ويرى انها بتاكل ورق.